بها. بينما حركة الحوثيين وهم يمنيون مسلمون وإخواننا في الدين نختلف معهم في نقطة في زوج في ثلاثة لكن ما دام الحوث والإخوان في اليمن فلن تذوق اليمن راحة. هل نسينا أو تناسينا إعلام هذا الحزب؟ إعلام دولي وإعلام محلي. إعلام دولي تقوده قناة الجزيرة، وإعلام محلي كقناة بلقيس وقناة سهيل وقناة شباب اليوم وقناة رشد. هذه القنوات بقسميها الدولي والمحلي فيها يصدق الكاذب، ومن خلالها يكذب الصادق، ومن خلالها يخون الأمين ويؤتمن الخائن، وعبرها ينطق الرويبضة السفيه التافه في أمر العامة. ولهذا سخروا هذا الإعلام في تشويه سمعة الصادقين وفي تشويه سمعة الأمناء ولمعوا الكذبة والخونة. ولهذا ترى هذا الحزب دائما في إعلامه ينسب صناعة الانتصارات إليه وينسب صناعة الأحداث إليه. عبر هذا الإعلام تشوه سمعة من أسدى إلينا المعروف وبذل لنا الإحسان، حتى صار كثير منا اليوم إما أن يوجه أصابع الاتهام إلى التحالف، وإما على أقل تقدير أن يبقى في حيرة وشك وتردد. من المسؤول عن هذه الاغتيالات وعن هذه التفجيرات وعن هذه الأوضاع السيئة التي تسوء يوما بعد يوم؟ كثير منا وهم أهل خير وهم من الطيبين، لكن بسبب هذا الإعلام الإصغاء إليه صرنا نشير بأصابع الاتهام إلى التحالف. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. من مد لنا العون ودعم بالسلاح والرجال وبالغذاء إلى يومنا هذا وهو في دعم. نحن لا ندعي للتحالف العصمة أو السلامة من الأخطاء، لكن والله من الظلم والله من الافتراء أن نجعله خائنا وأن نجعله كاذبا. في المقابل من الأمين حزب الإصلاح، من الصادق حزب الإصلاح. أفيقوا معاشر المسلمين، أفيقوا معاشر المسلمين وانتبهوا من هذا الإعلام الخبيث الذي يصدق فيه الكاذب ويكذب فيه الصادق، ينطق فيه الرويبضة سفيه. مقاومة صادقة في تعز، مقاومة صادقة في تعز تلبس لباس الإرهاب وتتهم ويفترى عليها حتى تنطفئ، فلا تبقى مقاومة صادقة في الشمال. تبقى المقاومة لهذا الحزب الخائن المجرم. قناة الجزيرة أكثر من شهرين وهي تلبس مقاومة تعز الصادقة لباس الإرهاب وتفتري الافتراء وتكذب الأكاذيب حتى صار الصادق كاذبا، حتى صار الأمين خائنا. كل ذلك عبر هذا الإعلام. فيا عباد الله نحذر ولا نلدغ هذه اللدغات، اللدغة بعد الأخرى، ونخدع المرة بعد الأخرى والمرحلة بعد الأخرى. نستيقظ ونعرف من العدو ومن الصديق ومن الحبيب ومن الذي يريد لنا الخير ومن الذي يريد لنا الشر. ما دام الحوث والإخوان في اليمن فلن تذوق اليمن راحة، فلن تذوق اليمن راحة. كما قال شيخ الإسلام شر فرقتين خرجت على هذه الأمة الروافض والخوارج. الروافض الحوثة عندنا، والخوارج هم حزب الإصلاح وجمعية الحكمة وجمعية الإحسان وجمعية البعث وحزب النهضة وحزب الرشاد. هؤلاء هم من يحملون فكر الخوارج ونهج الخوارج، ومن أرحامهم خرجت داعش والقاعدة الذين عاثوا في الأرض فسادا. الحذر أن نكون من هؤلاء المخدوعين وأن نكون من هؤلاء الذين يغفلون أو يتغافلون أو ينسون أو يتناسون إجرام هذا الحزب. منذ أن تأسست هذه الجماعة الأم في مصر قبل 90 سنة وهم في كذب خداع ومكر وافتراء خيانة وتدمير وتكفير وقتل. ما أنا لكم أن تحطوا رحالكم، كفوا شركم عن الإسلام والمسلمين. أريحوا الناس منكم قاتلكم الله، أريحوا الناس منكم قاتلكم الله. أنتم في ذلة وصغار منذ أن تأسست جماعتكم، والله ما حصلتم على شيء، ما حصلتم إلا على الخزي، ما حصلتم إلا على الصغار وعلى الذلة. إنكم مخالفون للكتاب والسنة، وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعلت الذلة والصغار على من خالف أمري.